ولو اتبع الحق أهواءهم لفسد السماوات والأرض من فيهن فلاتيناهم بذكرهم عن ذكرهم معرضون أم تسألهم خرجا فخراج ربي خير وهو خير الرازقين وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط اللاكبون ولو رحمناهم فكشفنا ما بهم من ضر لجوا في طغيانهم يعمهون ولقد أخذناهم بالعذاب مستقر ما يضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد أو فيه مبلسون وهو الذي ينشأكم السمع والأبصار والأفئدة لما تشكرون وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا إذا متنا ما كنا ترابا وإذا ما إننا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين كل من الأرض من فيها إن كنتم تعلمون سيكون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع رب الأشمات سيكون لله قل أفلا يتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه مثل ما سيكون لله قل فأنا تسحرون بل أتيناهم من الحق وإنهم لصادقون فاتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إلا ما خلق ولا على بعض عذابا سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة على عما يشركون قل ربي إما ذريني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين فإن على أن نريكم عليهم لقدر يفعل الذي يحسن السيئة عنه ما يصفون وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك أن يحضرون حتى إذا جاء أحدهم قال ربي ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما ذكرك الله إنها كلمة وقالها من ورائهم برزخهم إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنسى بين يومئذ ولا تسال فمن ثقلت موازينه فأولئك المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الخاسرون أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار فيها كالحون ألم تكن آياتي عليكم كنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإنا فإنا ظالمون قال اكسوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقول ربنا آمنا فاغفر ورحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتهم مسلمين حتى أنسوا ذكري وكنتم من تضحكون إني جزيتهم لما صبروا أنهم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض قال لبثنا يوما وبعض من يوم فصل قال إن لبثتم قيل لو كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم من يدعو الله إلى آخر لا برهان فإنما حساب عند ربك إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين سورة أنزلناها فرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما بجلد ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد بعضهم طائفة من المؤمنين الزاني لا ينكح إلا زانية مشركة والزاني لا ينكح إلا زاني مشرك وحرم ذلك المؤمنين والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فليكفوا يلزمهم ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا أولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا وصلحوا من إلا الذين تابوا من بعد أسمى فإن الله غفور رحيم والذين يرمون أزواجهم لم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم شهادة أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لا عرض عن الكاذبين ويذر عن عذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين ولولا فضل عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم إن الذين جاءوا بالإفك والعصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا سمعتم وظن المؤمن والمؤمن بأنفسهم خير وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه برمة الشهداء فإن لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله الكاذبون ولولا فضل عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة مسكم فيما أفضتم في عذاب عظيم إذ لو كانوا بأقل سنة وتكون بفاكم على شكم بألم وتحسبون حينا وهو عند الله عظيم ولولا إذ سمعتم قلتم ما يكون لنا أن نتكلم هذا سبحانك هذا بهتان عظيم يعظكم الله أن تعودوا لمثله ولا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم آياته والله حكيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في أعمالهم على علم في الدنيا والآخرة والله يعلم أنتم لا تعلمون ولولا فضل عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم